دونك السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي نديرو واحد البارتي اخرى في الشابتر ديال السينماتيك دو سوليد اللي هي موفمون بلون سور بلون. امتى كنقولوا على واحد الموفمون بانه موفمون ديال بلون سور بلون. دونك كما كتشوفوا هنايا عندي جوج ديال لي روبير اولا جوج ديال لي بلون. دونك فوالا نبداو سوا نعرفوا بعدا شنو هما هاد لي روبير. نعتبرو R0 ان روبير اللي عنده سونتر O0 ولا باز A0 G0 et K0 فيكس. نعتبرو ان روبير فيكس. وشنو اخر R1 O1 لا باز ديالو E1 G1 et K1 يعني ان روبير relatif اولا نقولو lié à S يعني lié au solide S et en mouvement par rapport à R0. هو lié لواحد السوليد S نعتبرو واحد السوليد كيما بغا يكون بحال هاد الشكل هذا فوالا، ونعتبرو هاد الروبير lié للسوليد S en mouvement par rapport à R0. supposons que واحد جوج ديال لي بلون. عندنا البلون P0 هو لو بلون اللي عنده سونتر O0 E0 et G0 اللي هو بيان سور عندنا جوج لي كومبوزون من الروبير فيكس. دونك لو بلون يكون فيكس. ناخدو لو بلون P O1 E1 et G1 plan mobile par rapport à H, par rapport à R0 ou là par rapport à P0. Voilà, par rapport à P0 اللي هو اصلا ليه في R0. فوالا امتى كنقولوا على هذا الموفمون بانه موفمون دو بلون سور بلون. نكتبها هنايا. on dit que le mouvement de S يعني هاد السوليد هذا اللي فيه الروبير R1 mouvement de S par rapport à R0 est un mouvement plan sur plan. نقولوا عليه بأنه موفمون ديال بلون سور بلون سي اللي تحققنا هاد الشرط هذا سي بي ولا بي اللي هو بلون فيكس في سوليد reste globalement confondu avec P0. فوالا نشرحها. تنقولوا على الموفمون ديال S par rapport à R0 موفمون ديال solide par rapport à R0 le repère fixe انه un mouvement plan sur plan الا كان عندنا لو بلون P اللي هو lié solide et reste globalement confondu avec P. دونك عندنا واحد لو بلون lié في solide وعندنا واحد لو بلون ديال الروبير. دونك تنقولوا لهم موفمون بلون سور بلون الا بقاو ديما مطابقين. دونك تيكون موفمون ولكن تيكونوا مطابقين ما تيتهزش واحد على الاخر ولا انهم باش يتفارقوا ويوليو مثلا بيربونديكولير واحد عمودي على الاخر. تيبقاو كونفوندي يعني كيبقاو يعني السطح ديال الاخر كيبقى لاصق على السطح ديال الاخر بحال هذا الجسم هذا هذا السوليد هذا. ناخذ هذا هو لو بلون ديالو وناخذ هذا هو الروبير فيكس. دونك دابا هما دابا كونفوندي يعني لو بلون مع لي دو بلون سون كونفوندي. دونك هاد الحركه هادي كتسمى بلون سور بلون يعني لي بلون كيبقاو ديما منطبقين. ولكن هاد الحركه هادي الا جيت ندير هاد الحركه هادي فوالا كندور في مسطره بحال هاد الشكل ما بقاوش كونفوندي يعني تيولي كونفوندي هكا ولكن تنتحرك ما تيبقاوش. دونك هذا ماشي موفمون بلون سور بلون. دونك نتمنى تكون زعما الفكره وصلتكم. ندوز دابا لواحد لابارتي واحده اخرى ولا واحد العنوان واحد اخر اللي هو لو سونتر انستونتاني دو روتاسيون. فوالا centre instantané de rotation.
اللي كنرمزو ليه بالسي اي ار. فوالا دونك قبل ما ندوزو للسونتر انستونطاني روتاسيون نديرو واحد لا ديفينيسيون ولا واحد البروبوزيسيون. فوالا سوا ناخدو واحد جوج ديال لي بوين سوا A et B appartient à solide كينتميو للسوليد. قلنا شنو عندنا نكتبو لا غولاسيون ديال لا فيتيس V ديال A بارابور à R0 ديال لو بوين A كتساوي V ديال B بارابور à R0 زائد اوميغا روتاسيون ديال S بارابور à R0 برودوي فيكتوريال BA. فوالا دابا الا جينا لهاد لا فيتيس ديال لو بوين A appartient فوالا A appartient à S بارابور à R0 دونك هذا هو S. خدينا واحد لو بوين واحد جوج ديال لي بوين هنايا A et B. دونك لا فيتيس ديال A بارابور à R0 بارابور هاد الروبير هادي تتكون appartient لإنا بلون. إنا بلون غتكون appartient هاد لا فيتيس هادي واش تكون خارجة بحال هكا ولا تكون داخلة ولا فين غتكون. دونك تكون على هاد لو بلون بي. دونك يا اما تكون بحال هاد الشكل هذا ولا بحال هاد الشكل ولا بحال هاد الشكل يعني كتكون على لو بلون بي. فوالا دونك هادي اون جينيرال appartient à P. وكذلك هاد لا فيتيس ديال لو بوين بي دونك هادي حتى هي بوين بي ديال السوليد. دونك لا فيتيس ديالها زعما على حساب الموفمون ديال السوليد راه غتكون appartient à P. فوالا appartient à P. دابا عندنا واحد لا فيتيس appartient à P كتساوي لا سوم ديال واحد لا فيتيس اخرى appartient حتى هي ل P مع واحد الفيكتور. دابا هذا فيكتور هذا كامل فيكتور وبرودوي فيكتوريال ديال جوج ديال لي فيكتور كيعطينا فيكتور. دونك هاد الفيكتور كامل حتى هو خاصو يكون فورسيمون appartient à P حيت ما يمكنش نديرو لا سوم ديال فيكتور كينتمي ل P مع فيكتور ما كينتميش ل P ونلقاو فيكتور كينتمي ل P. دونك هذاك appartient à P. دونك لا سوم ديال جوج خاصهم يكونوا appartient à P. فوالا دونك شنو نقدروا نستنتجوا من هاد لا غولاسيون هادي. دونك دابا عندنا اوميغا برودوي فيكتوريال بي ا جوج ديال لي فيكتور برودوي فيكتوريال ديالهم. دونك الفيكتور اللي خرجنا هنا كامل شنو نقدروا نقولوا عليه؟ نقدروا نقولوا عليه بلي انه بيربونديكولير لهاد الاوميغا و بيربونديكولير على بي ا. فوالا شنو كنعرفوا على بي ا appartient à le plomb ولا لا عندنا بي ا راه appartient على البلون. وعندنا الفيكتور اللي خرجنا هنا يعني النتيجه ديالو نسميوه اوميغا مثلا بشي اوميغا بحال هذا الشكل هذا تيكون حتى هو تيكون بيربونديكولير و appartient لبي. دونك جوج ديال لي فيكتور appartient لنفس لو بلون. عندنا واحد بحال هكا هذه هي بي ا مثلا وهذه هي اوميغا اللي خرجت لينا في البرودوي فيكتوريال سون بيربونديكولير. خاصنا دابا هادي تكون بيربونديكولير عليهم كاملين. كيفاش غتكون؟ واش غتكون على نفس لو بلون تكون على هاد الشكل؟ ما يمكنش تكون بيربونديكولير على هذا بيربونديكولير. دونك غتكون فورسيمون تكون بحال هاد الشكل هذا. فوالا باش تكون بيربونديكولير على هذا وتكون بيربونديكولير على هذا. دونك هاد الفيكتور خاصو يكون بيربونديكولير على لو بلون كامل. نتمنى تكون واضحه. دو كنستنتجو بلي ان اوميغا ديال سوليد بارابور ا R0 راها بيربونديكولير على لو بلون بي. فوالا نتمنى تكون الفكره وصلتكم مزيان. دونك دابا الا بغينا نحسبوا دونك شنو قلنا على فيكتور فوالا لو شون دي فيكتور لو شون دي فيتيس سي ان غليسور. فوالا دونك سي ان تورسور. دونك سي ان تورسور اول حاجه. دونك باش نجيو نحسبوا لا فاريونت سكالير ديال التورسور هادي. لا فاريونت سكالير هي اش هي لو شون ولا لو مومون ديال التورسور فوا لا ريزولطونت ديالو. دونك في لو كا ديال لي فيتيس عندنا لو مومون هو لا فيتيس ديال كالكو بوين زعما ديال بوين كيما كان فوا اش فوا لا ريزولطونت اللي هي في هاد لو كا اوميغا ديال اس بارابور ا ار. دونك قلنا اس بيربونديكولير على بي و في appartient à P. دونك هادي غتكون بيربونديكولير على هادي. دونك لو برودوي سكالير ديالهم تيكون نول تعطينا صفر.
فوالا اشنو نقدروا نقولوا لو طورسور cinématique. Le torseur cinématique, dans ce cas, est un glisseur. Voilà, la variante scalaire 4 يعني تنقولها على التورسور est un glisseur. Donc d'abord, عاد ندوزو للديفينيسيون ديال centre instantané de rotation. نديرو définition. Donc dans un mouvement plan sur plan, si il y a qu'un oméga de la rotation de S par rapport à R0 différent de 0, اش كتعني اوميغا ديفيرون 0؟ يعني خاص تكون ضروري ان روتاسيون، خاص تكون واحد الروتاسيون ديال هاد السوليد بارابور ا 0. الا كانت هذه كتساوي صفر يعني تكون عندنا ترانسلاسيون، يعني تكون حركه، يعني غير ترانسلاسيون، ما غاديش تكون روتاسيون. فوالا الا كانت في الموفمون بلان سور بلان كانت اوميغا ديفيرون 0 يعني كاينه روتاسيون، alors il existe un point unique، يعني point وحيد unique I اسمه I appelé شنو كنسميو الاسم ديالو centre instantané de rotation. Centre instantané de rotation, il existe un point unique tel que شنو كيتحقق في هذا لو بوين هذا؟ كتكون عندنا لا فيتيس لو بوين اي بارابور ار 0 اي نول. كتكون عندنا لا فيتيس في هذا لو بوين هادي كتكون نول، كتكون كتساوي صفر. دونك فوالا باش نشرحو مزيان شنو هو هاد اي. دونك فاش تكون عندنا روتاسيون، يعني هاد السوليد هذا تيدير واحد الروتاسيون بارابور هاد الغوبير، يعني الشرط هو ان تكون اوميغا ديفيرون 0 يعني تكون روتاسيون. فوالا الا كانت روتاسيون هاد اي اللي هو مركز لحظي للدوران، دونك كيما بغات تكون هاد لا روتاسيون كانت الروتاسيون غير هنايا، كانت الروتاسيون طويله، خاص ديما تيكون عندنا واحد لو بوين اللي تيكون فيكس. مثلا الا خدينا هاد لو بوين، مثلا هاد لو بوين هذا فيكسينا، دونك هذا تيكون تيدور على لو بوين، على هاد لو بوين هذا تيدور عليه. وهاد لو بوين ماشي ضروري انه يكون في السوليد، ماشي ضروري انه يكون برا، ممكن يكون برا السوليد، ممكن يكون لداخل ديال السوليد. ممكن الا كانت حركه، ممكن تكون حركه على هاد لو بوين هذا، يعني السوليد تيكون تيدور وهاد لو بوين تيبقى فيكس. شنو كاين بوين انستونطاني دو روتاسيون، سونتر انستونطاني دو روتاسيون، لا فيتيس ديالو كتساوي صفر بارابور ا ار 0، دونك تيكون هو فيكس ما كيتحركش بارابور ا ار 0. فوالا دونك شنو نقدروا نقولوا على هاد الموفمون؟ لو موفمون plan sur plan peut s'interpréter، نقدروا نعتبره s'interpréter comme un mouvement de rotation. نقدروا نعتبروه un mouvement de rotation instantané hauteur de h. علاش كيدور هذا الموفمون، هذا السوليد هذا اللي كان بلون سور بلون، نقدروا نعتبروه موفمون دو روتاسيون انستونطاني hauteur de l'axe، واحد لاكس دلتا. شنو هي الخاصيه ولا شنو هي الكاركتيرستيك ديال هذا لاكس هذا؟ لاكس دلتا خاص يكون perpendiculaire à h، perpendiculaire على البلون P، يعني يكون بحال هكا خارج، يعني perpendiculaire على البلون P. في ان بوين تيكون perpendiculaire عمودي على لو بلون P اون بوين I.
فوالا. دونك نعتبروا هذا هو لو بوين اللي دوينا عليه اللي كيدور عليه هاد السوليد هذا. دونك الا درنا واحد لاكس هنايا، درنا واحد لاكس بحال هكا بحال هاد الشكل. دونك هاد السوليد هذا راه تيكون تتكون الحركه ديالو عباره عن روتاسيون اوتور دو لاكس اللي تيكون بيربونديكولير على لو بلون في لو بوين اي. مفهوم؟ دونك تتكون لا فيتيس ديال هاد لو بوين اي تتكون صفر، تيكون هاد لاكس هذا كيدوز من اي، تيدوز من اي وعمودي على لو بلون بي.